votre laboratoire de transformation digitale. مرحبا بكم في ديجي لاب في توقيت جديد على امتداد شهر رمضان. نتقابلوا نهار الخميس من 4 حتى 5:30 مع نفس الفريق. وليد برحومه قدام الميكرو، في الاخراج عليا باشا. ترافقنا في الديجيتال بالفيديو تقوى المديوني. تنجموا تفرجوا فينا سور لا باج فيسبوك، تنجموا تفرجوا فينا كذلك على لينكدين وتخليوا لنا لي كومونتير نتاعكم. اليوم موضوعنا نحكيو على لا فورماسيون كونتينيو دون لو سيكتور اي تي، لامبورطونس دي سيرتيفيكاسيون. نحكيو على التكوين المستمر في مجال الاي تي، التكنولوجيات. هذا اللي باش نحكيو فيه. كذلك لا ديجيتاليزاسيون دو لا فورماسيون، علاش وكيفاش. هذا نحكيو فيه مع ضيوفنا. سي شوقي الشيحي هو ديريكتور انفورماتيك في وزارة التكوين والتشغيل. اهلا وسهلا بك سي شوقي، مرحبا بك. شكرا على حضورك معنا. حضر معنا كذلك سي الياس الجابري، استاذ جامعي في الكلاود فيرتواليزاسيون. سي الياس اهلا وسهلا بك، مرحبا بك، عايشك. شكرا. يحضر معنا كما كل حلقه، ما عادش كل نهار اثنين، عاد ولينا بالخميس تو. يحضر معنا زياد باشا، سيو كليفوري تريننج. اليوم نحكيو في الموضوع اللي يهمك بامتياز زياد، بما اننا نحكيو على لا سيرتيفيكاسيون. دونك نحكيو على لا سيرتيفيكاسيون وعلى لا فورماسيون كونتينيو في قطاع الاي تي. اهلا وسهلا بك زياد. مرحبا بك وليد وبكل المستمعين. باش نبداو باي تي ليجند مع نور شتارة. اليوم باش نحكيو على بيرسون فيو. داير قبيليك وحتى توا العينين كايني هكا ضحكت شويه كي حكينا على بيرسون فيو، اللي هو ان اكتور ماجور في عالم لا فورماسيون. باش نزيدوا نعرفوا اكثر تفاصيل من خلال اي تي ليجند مع نور شتارة، ومن خلال لو كونتوني نتاع اي تي ليجند باش نبداو في موضوعنا نحكيو على لا ديجيتاليزاسيون دو لا فورماسيون. اي تي ليجندز. في اي تي ليجندز اليوم باش نحكيو على شركة رايدة في مجال التعليم عن بعد، واللي أثبتت جدارتها لا فقط في ميدان تكنولوجيا المعلومات، بل أصبحت تساهم في التقييم والمصادقة على أكثر من 15 مليون شهادة في إثبات الكفاءة في مختلف الصناعات والميادين الأكاديمية مثل الصحة والمحاسبات. بيرسون فيو من أبرز المنظمات المساهمة في ازدهار التدريس عن بعد والحصول على الشهادة عبر الإنترنت، في سوق تتجاوز ال 200 مليار دولار سنة 2020 حسب موقع Global Market Insights، وتوقعات لتتجاوز دورة مبيعات سوق الإي ليرنينج 375 مليار دولار بموافاة سنة 2025 حسب نفس المصدر. تأسست بيرسون فيو سنة 1994، وكانت الشركة آنذاك تسمى ب Virtual University Enterprise، حيث كانت تهدف لتطوير عمليات التقييم عبر الكمبيوتر مرورا بشبكة الانترنت. تطوير سيناريوهات ونماذج تقييم مبتكرة وفعالة ساهمت في الدفع ببيرسون فيو باش توصل للسنوات 2000 كفاعل الأول في سوق تقييم المهارات والمصادقة على الشهائد عبر الانترنت ومراكز الاختبار، اللي وصل عددهم ل 5600 مركز في 180 دولة عبر العالم سنة 2002. اليوم بعد 25 سنة من إنشائه، تساهم بيرسون فيو في اختبار أهم الشهائد العالمية خاصة في ميدان تكنولوجيا المعلومات في أكثر من 20,000 مركز اختبارات عبر العالم بضوابط ومعايير خلت أرقى مقدمي الشهائد في العالم من دول، شركات ومنظمات تسعى لتكون شركاء لبيرسون فيو في تطوير ثقافات ومهارات مجتمعاتها العلمية عبر العالم. كانت هذه اي تي ليجندز بالنسبة اليوم. اي تي ليجندز. كما فهمتوا بيرسون فيو يظهر لي ان اكتور ماجور في لا فورماسيون ا ديستانس. نحكيو على 200 مليار دولار في عام 2020. هذا بالنسبه للرقم نتاع السوق نتاع لا فورماسيون ا ديستانس في العالم، رقم كبير ياسر، 200 مليار دولار. نرحب مره اخرى بالضيوف الكرام اللي موجودين معنا في الاستوديو. زياد باشا سيو كليفوري تريننج، الياس الجابري انسينيون يونيفرسيتير في الكلاود دي فيرتواليزاسيون، وسي شوقي الشيحي ديريكتور انفورماتيك في وزارة التكوين المهني والتشغيل. نحكيو اليوم على لا فورماسيون كونتينيو في قطاع الاي تي. نحكيو اسونسيالمون على لا ديجيتاليزاسيون نتاع لا فورماسيون اي تي. زياد، كي نقولوا ديجيتاليزاسيون دو لا فورماسيون كيس كون انتون ريالمون؟ بون احنا معناها كي نحكيو على الفورماسيون في الاي تي، دونك اون اي ديجا دون لا ديجيتاليزاسيون. دونك المفروض تكون من اول لي سيكتور دو ولا لي تيب دو فورماسيون اللي يمشيو للديجيتاليزاسيون. شنو معناها ديجيتاليزاسيون دو لا فورماسيون؟
La façon la plus classique اللي تعلمناها واللي نعرفوها هي la formation en classe. يجي l'enseignant ولا l'instructeur عنده تلامذة يقريهم يعملهم des TP, de la théorie وتوفى la formation radicale. تبقينا تويكا في العوامل الاخرانيه بدات تظهر قبل الكوفيد دايوغ بدات تظهر لا فورماسيون ديجيتاليزي لو اي ليرنينغ ولا وفما لو فيرتشوال ترينينغ وفما لو لايف اونلاين différentes formes وديما الناس يكونفوند دونك سي بيان دو peut-être de clarifier شنو هما les différentes types de formation digitalisée. فما لو مود سانكرون دونك سي دو لايف معناها يتفاعلوا مع بعضهم على المباشر سوف كو ما همش حاضرين في كلاس مع بعضهم كل واحد قاعد في بلاصه في داره ولا دي بتي جروب ملمومين كل واحد في بلاصه والانسينيون ولا الانستركتور ينجم يكون ديبورتي في بلاصه اخرى يستعملوا سوليوشن دو فيزيو كونفيرونس كيما سكايب كيما جوجل ميت كيما ويب اكس كيما زوم والى اخره. ومع هذا الكل يجيو دي سوليوشن انهم يسهلوا لا فورماسيون باش يكون عندها لو كادر اوفيسيال نتاعها باش ينجموا يعملوا لا بريزونس يزيشانج لي دوكيومون لو تشات يسالوا سؤالات ينجموا يجاوبوا فما دو بولينغ معناها يعملوا ساعات كل اسسمنت في اخر لا فورماسيون فوالا اكزاكتومون. دونك هذا لو مود سانكرون وفما وهذا اللي يتسمى دايوغ لو فيرتشوال ترينينغ ولا اللايف اونلاين وكل واحد كيفاش يسميه تسميات تختلف. وفما لو مود اسynchron اللي هو لو اي ليرنينغ معناها سي لو مود انريجستري وهذوما وين ظهروا لي بليزيور بلاتفورم اللي يعرفوهم سورتو لي جون يحبوا هكا يتعلموا بدي ادي بري معناها امباتابل ساعات تلقى دي بلاتفورم كيما او دي اكس كيما اوبن كلاس روم كيما يوديماي وتلقى فيها لي كونتوني انواع واشكال. دونك وتشهروا لي بلاتفورم هذوما علاش على خاطر واللي هي غراتويت والا موينو غراتويت باش تبدا حتى على اليوتيوب سا بو اتر دو لا فورماسيون دو اي ليرنينغ على اليوتيوب ينجم يجي سيليس باغ اكزومبل يقول فوالا انا نحب نعمل دو لا فورماسيون اي ليرنينغ غراتويتمون على يوتيوب يعمل ان كور يصوروا يكون دو بون كاليتي يعطي لو ماتيريال ديداكتيسيال لي ستوديون ولا لي زابرونون نتاعو وينجموا يقراو دونك حتى على اليوتيوب هذا اللي غراتوي. وبعد فما دوتر بلاتفورم كيما قلنا كيما اوديمي كيما اودي اكس كيما لينكدين ليرنينغ كيما اوبن كلاس روم كيما كلاود جورو يختلفوا كلهم سولون لي دومين وشنو كيسكيلز اوفر. اليوم كي نحكيو على لا ديجيتاليزاسيون دو لا فورماسيون اي تي نحكيو على تكنولوجيا نتاع تو سكي ديجيتال اللي ندخلوها في عالم التكوين في لا فورماسيون اي تي. وكما قال زياد كي نحكيو ديجا على فورماسيون اي تي على باز هي الانتيغر لاسبي تكنولوجيك دونك معناها باش نقعدوا في نفس العالم هو فادير باش نقعدوا في نفس العالم. سي شوقي الشيحي كي نحكيو على الديجيتال ليرنينغ اليوم لا ديجيتاليزاسيون تاع لا فورماسيون اي تي شنو اللي يخلينا نمشيو في اتجاه لا ديجيتاليزاسيون نتاع لا فورماسيون اي تي. باش نعطيك المجال باش تجاوبني جوست بعد هالفاصل القصير. واصلين معكم في ديجي لاب من توا حتى كشي 5:30 تاع العشيه في توقيت رمضاني نهار الخميس نتقابلوا كل نهار على اكسبريس اف ام. رجعنا معكم في ديجي لاب. حاضرين معنا سي شوقي الشيحي مدير النظم المعلوماتيه في وزاره التكوين المهني والتشغيل. حاضر معنا سي الياس الجابري اللي هو استاذ جامعي في الكلاود فيرتواليزاسيون. وحاضر معنا كذلك كما كل مره في ديجي لاب زياد باشا سيو كليفوري ترينينغ. قبل الفاصل كنت توجهت الشوقي الشيحي على الديجيتال دونك ليرنينغ. اليوم نحكيو على الديجيتال ليرنينغ. شنو اللي يخلي اليوم العالم يمشي في اتجاه الديجيتال ليرنينغ la digitalisation de la formation IT? Parce que tout simplement on n'a pas le choix. Donc c'est une obligation كما قاعدين نراو في l'évolution technologique اللي قاعدة معناتها صايرة في العالم الكل. دونك بار واحد لازمنا نتبعوا l'évolution اللي صايرة الكل. Donc on n'avait pas le choix. On devrait être prêt à la transformation digitale في les secteurs كل entre autres في السيكتور دو لا فورماسيون بروفيسيونيل. وغادي فما خدمه كبيره نتصور على لو مابينغ دو بروغرام دو فورماسيون ولا دو كونتوني بيداغوجيك اللي هو اليوم
معناتها موجود معناتها dans les عند les opérateurs de formation واللي difficultés الكبار اللي موجودين les outils كما كان يحكي les outils معناتها موجودين ils sont là ils sont très diversifiés وكل outil il est معناتها orienté vers des populations ولا des secteurs ولا des spécialités معينين. اليوم le vrai challenge هو كيفاش on peut transformer ce contenu pédagogique un contenu معناتها qui peut être intégré في وسط معناتها في وسط un process de digitalisation وغادي وين فما la difficulté الكبيرة عند les opérateurs de formation. هو peut-être سي الياس الجابري en tant qu'enseignant universitaire ينجم peut-être يعطينا التجربة نتاعو معناها سي نعرفش سي l'expérience client كان تجي customer experience peut-être معناها اليوم كي نحكيو على digitalisation de ce processus de formation IT. Déjà, est-ce que اليوم ماشيين في هذايا احنا انت en tant que معناها استاذ جامعي enseignant universitaire تقري اليوم بالطريقة الكلاسيكية والا التكوين فيه طرق جديدة اليوم نحكي في تونس في الواقع نتاعنا. التعليم العالي في تونس ما عادش كنتذكروا شويه البوليميك اللي صارت عمناول نتاع اسكو اون مي اون بلاس اون بلاتفورم دونسينيمون ا ديستانس في الجامعه ولا وبعد تدخل مجموعه قالوا ثم مشكله تكافؤ الفرص والموضوع هو الى يومنا هذا مطروح معناها وهنا اون فيرمي اون ريفيرمي اون اوفري اون ريفيرم والحل ما جاش بقى يقعد الحل شخصي معناها انا واحد من الناس نقري كيك. Donc mes étudiants, je mets en place mon cours, j'ai des vidéos sur YouTube, j'ai une chaîne, je mets à leur disposition ces cours-là, on a des sessions en visioconférence et donc j'adopte carrément ce type d'enseignement. اللي هو بالنسبة لي أنا كأنسينيون في دومين الاي تي أسهل وممكن زاده خاطر جو بو فير سا ديستانس عندهم بيسياتهم في الدار معناها لي زوتي دو ترافاي نجموا يستعملوهم. مثلا كان تاخذ الكاب تاع ناس تقري ميكانيك ولا جيني سيفيل ولا صعيب باش يكون عنده اون ماشين اوتي في الدار باش يخدم عليها التي بي بتاعو باغ اكزومبل. كان بالنسبه لنا احنا الاي تي سي تونوبين الماكينه هي موجوده اون بو فير سا مش الناس كل عندهم لي ماشين ادابتي بور فير تو لي تي بي داكور مي بون سي بوسيبل اي دونك لا غراند بارتي دو كور بو اتر فيت ا ديستانس سانز اوكان بروبليم. هذا ان انورم افونتاج بالنسبه للدومين الاي تي. الافونتاج الثاني سي لا ديسبونيبيليتي اليوم في الانترنت نتاع الكونتوني المحتوى في التكوين في كل ما هو دومين نتاع الانفورماتيك اليوم متوفر بصفه رهيبه كو سو سوا بيون ولا حتى غراتوي داكور. بقى شنو اللي يفرق توا سي لا كاليتي داكور. المحتوى مش كله دو كاليتي اللي موجود على الانترنت. ثانيا الاكسيسيبيليتي لينغويستيك ثم ناس في تونس ما عندهاش امكانيه باش تسمع مليح بالانجلي وتفهم مليح اللي يتقال بالانجلي الكل. Alors qu'il faut savoir que la grosse partie du contenu اللي موجود على الانترنت ومحتوى de qualité il est surtout anglophone d'accord plutôt que francophone. هذا ما يمنعش ثم دو بون بلاتفورم زاد حتى باللغه الفرنسيه وننقصوا في تونس البلاتفورم التونسيه حاجه نتاعنا معناها مش موجوده بور لانستون حاجه qui se distingue qui cible le marché tunisien qui cible le client tunisien en tant que tel حسب البزوان. خاطر الكليون تونيزيان ولا السيد اللي باش يتعلم في تونس مش هو بيدو اللي باش يتعلم في فرنسا مش نفس البيئه مش نفس لي زاتونت مش نفس لي بيرسبكتيف مش نفس التيسيو اندستريال با دي تو. دونك يلزم تخدم له خدمه معينه في تونس. زاد pour cibler la formation correctement il nous faudrait زاد un référentiel des métiers حاجه نخدموا عليها خدمنا عليها شويه في تونس من بعد ça a été lâché un tout petit peu. Le référentiel c'est que demande le marché tunisien. شنو طالب المشغل التونسي انت كي باش تصنع له برودوي اسمه étudiant خرج بليسانس. انا au fait je fabrique un produit كenseignant universitaire ولا كجامعه. le produit que je fabrique c'est avec l'étudiant c'est اللي باش يخرج بليسانس في الاخر ولا بدبلوم. اي الدبلوم هذا اللي باش يخرج به هو توا انا كومون جو الفابريكي شنو هو الكايت شارج نتاعي. شكون يقول لي عليه الكايت شارج؟ لازم يقول لي عليه السيد اللي يستنى فيه في الشارع الاخرى باش ياخذه باش يخدموا عنده. شنو اللي طالب منه بالضبط؟ شي يحبني انا كيفاش نفورميه
كيفاش شنو اللي نعلمه، شنو اللي نوريه، شنو اللي انت مستحقه في غياب هالكاي تشارج اللي تحكي عليه. سي ان ريفيرونسيال دي ميتيي هو يتسمى. اي معناها سو ريفيرونسيال التكوين كيفاش ينجم يكون عام شامل. C'est ce qu'on fait. C'est ce qu'on fait. Quand on a entre 12 et 14 modules par semestre, ça peut être que ça. C'est vague, d'accord, ça touche à tout. Ça va pas en profondeur. C'est pas forcément très spécialisé. Ça peut être une bonne chose, Zedara. Qui t'attire une formation de base généralisée. هذاك باش يلقى في ريالمون في الخدمه في تونس كي باش يخرج يفا دوفوار توشي اتو اون ني با تري. لكن اسكو باش يمشي في حاجه افيك بروفوندور باش يتخصص في حاجه شوي vu le temps qui est alloué, vu la quantité des modules qui existent aussi, صعيب شوي باش توصل تغرق معاه في واحد من لي موديول هذوما ولا في une de ses spécialités. ينجم في مرحله ما بعد لا فورماسيون يتعمق في حاجه بلاتفورم. لا بالنسبه للناس اللي يحب من بعد يتعمق في الفورماسيون نتاعو، اللي يحب كل واحد وين يحس روحه مرتاح، خاطر بوكو دومين يعني تاع الدومين اون بو با اتر سبيسياليست في كل شيء في الانفورماتيك ترانسفيرس. سي حلم انا مش واحد يمس كل شيء، لكن في الاخر تو با تو سبيسياليزي بعد ما تكون عملت تكوينك اللي هو خذيت القاعده اللازمه، فهمت لي كونسيبت. كل واحد وين يحس روحه مرتاح باش يلقى لي بلاتفورم هذوما اللي باش يعطيو الكونتوني اللي باش ينجم يعمق المعرفه نتاعو في دومين مطلوب حسبه هو ولا مطلوب حسب المشغل نتاعو. زياد عندك تعليق على خاطر هو جوستومون بارابور لا فورماسيون نتاع لي ستوديون اللي قاعدين يخرجوا اللي قاعدين نلاحظوا فيه بون بتيتر يلتوش اتوم مي وقت اللي يخرج ليتوديون ويدخل للشركه ما يعرف يعمل حتى شيء. تري سوفون هكا يلزمو يقعد ما بين 6 شهور وعام وهو يتعلم سور لو تيران باش يولي برودكتيف. هذا سي ان ريال هذه حاجه خاصه بتونس والا في العالم الكل هكا؟ والله شوف انا نعرف لي ستوديون اللي قاعدين يخرجوا لهنا في المارشي التونسي، هذه خاصيه بالمارشي التونسي. اي دونك شركات قاعدين متقلقين من هذا. لي زونيفرسيتي يخرجوا في حاجه ماهيش اكسبلوتابل، دونك لازم هو يقعد 6 شهور حتى العام يصرف عليات فيه في الشهريه ويقري فيه ويوريه باش يولي ليتوديون هذاك يولي يصلح باش ينجم يخدم. Et donc, d'ailleurs, خرجت une étude تعملت en 2017 عملتها Ernst & Young ولا بنك مونديال اللي تحكي على الجاب، دونك الفارق ما بين شنو اللي يخرج وشنو اللي حاجتنا به، وذاك علاش ليس يحكي لك على لو ريفيرونسيال دو لو كاي تشارج اللي حاجتنا به. هذاك علاش تويك اليوم جوستومون لي فورماسيون هذوما professionnelles ou elles certifiantes, elles sont très utiles ou elles ont été intégrées par plusieurs universités في الكورسوس نتاعهم pour compléter je dirais التكوين اللي ياخذوا الاكاديميك البيزكس اللي ياخذهم في الجامعه باش نهار اللي يخرج يعرف شنو الشركه تستنى منه كي باش يمس ان سويتش ولا سيرفر ولا سوليوشن دو فيرتواليزاسيون يعرف يتعامل معاها حتى شويه. فهمت؟ هذا هو اللي يلقاه في لي فورماسيون جوستومون بروفيسيونيل لي سيرتيفيونت. شوقي سو ريفيرونسيال يظهر لي في وقت من الاوقات في الوزاره قاعد يتخدم عليه لو ريفيرونسيال دي ميتيي اللي هو لو كاي تشارج اللي باش يخليك اون فونكسيون دوكيل انت شنو باش تكون الشخص هذا اللي قدامك وين باش تهزه فين اتجاه في التكوين نتاعو. هو موجود le référentiel, il est là, il est en ligne en plus, c'est le RTMC, le répertoire tunisien des métiers et des compétences. يدو بعد ما نحكيو هذا الكل دو لو besoin de réviser les programmes de formation ولا les programmes d'éducation ولا d'enseignement et d'impliquer les entreprises في l'élaboration de ces programmes là على خاطر بالحق لو جاب اللي كنا نحكيو عليه جاي من غادي اللي موجود توا لو ريفيرونسيال اللي موجود فيه لي بوزوان تاع لي سوسيتي اكتويل توا tout à fait وفيه même par rapport au métier, quelles sont les compétences nécessaires pour accomplir le poste هذاك. Donc il est là. اما الاشكال الكبير وين انه on est en train de produire معناتها un produit اللي malheureusement يلزمو une formation complémentaire ولا une adaptation ولا une reconversion pour être embauché. هذا انا تحكي على المتكون اللي المتكون ولا حتى اللي سورتون ولا ديبلومي دو l'enseignement supérieur معناتها كو سوا اللي خارج سورتون دو لا فورماسيون بروفيسيونيل ولا سورتون دو l'enseignement supérieur.
علاش ديما في كل الحالات نلقاو روحنا قدام سيتوياسيون اون دوا كومبليتي معناتها ولا رونفورسي لي كومبيتونس دان ديبلومي بور اتر امبوشي. باهي باش نمشيو بعد شويه بعد الاخبار باش نمشيو للا فورماسيون سيرتيفيونت نحاولوا نحكيو اكثر على لا سيرتيفيكاسيون شنو هي الاهميه نتاعها الكلفه واليوتيليتي نتاع لا سيرتيفيكاسيون باش نحكيو زاده على لا فورماسيون سيرتيفيونت شنو هما لي زوبورتونيتي شنو هي الفرص اللي تحلها قدام المتكون اللي يكون سيرتيفيي يكون فورمي وسيرتيفيي في مجال معين. هذا الموضوع باش نواصلوا نحكيو فيه مع ضيافنا سي شوقي الشيحي مدير النظم المعلوماتيه في وزاره التكوين المهني والتشغيل. حضر معنا كذلك الياس الجبري استاذ جامعي في الكلاود فيرتواليزاسيون وزياد باشا CEO كليفوري تريننج. واصلين معاكم حتى لل5:30 في دي جي لاب في توقيت رمضاني. في لو سيكتور اي تي نحكيو على لي سيرتيفيكاسيون. نذكر بالحضور معنا في الاستوديو زياد باشا CEO كليفوري تريننج. حضر معنا سي الياس الجبري استاذ جامعي في الكلاود فيرتواليزاسيون. شوقي الشيحي اللي هو مدير النظم المعلوماتيه في وزاره التكوين المهني والتشغيل. حضر معنا كذلك وخلط علينا رياض بن مرزو اللي هو كونسلتون بزنس ديفلوبمنت هو كذلك شيف دو بروجي دي جي لاب وكذلك تنحكيو على دوت بروجي في علاقه بديجي لاب وبال فورماسيون اي تي. رياض اهلا وسهلا بك. عسلامة وليد عسلامة كل الحضور مرحبا بكم وشكرا لكل مستمعينا نشكرك على الاستضافه. بارك الله فيك يعيشك مرحبا يا سيدي مرحبا. نحكيو على لا فورماسيون ونحكيو على اهميه لا سيرتيفيكاسيون على خاطر اليوم في الجزء الاولاني عرفنا لا فورماسيون اي تي حكينا على لا ديجيتاليزاسيون تاع لا فورماسيون في الاي تي بيان ايفيدامون. اليوم شنو هي أهمية لا سيرتيفيكاسيون اليوم بعد ما نخضع أنا لتكوين معين اسكو لو فيت دافوار اون سيرتيفيكاسيون يزيدوا لي في حظوظي وفي الفرص نتاعي أنا سور لو مارشي دو لومبلوا زياد يزيدوا برشا جوستومون. هو كما كنا نحكيو قبيله لا فورماسيون اكاديميك دونك التلميذ يتعلم فيها ولا ليتيديون شويه شويه من كل شيء. سي اون فورماسيون كي توش ان بو ا تو مي ما يخرج سبيسياليست ولا اوبيراسيونيل دون ان دومين بيان ديتيرميني. يلزموا الفورماسيون كومبليمونتير والا يبذل مجهود الخاص وحده ويتعلم ويجرب ويمس باش ينجم يكون اوبيراسيونيل. معناها الشركه كي تحطه في البريز يخدم طول. هيلا بالانجلي تقال بلاج اند بلاي جوستومون. دونك وقت لا فورماسيون بروفيسيونيل ولا سيرتيفيونت qui mène à un examen de certification ou tout certification, justement, donc c'est un ensemble de compétences et d'acquis et de connaissances qui sont validés par un examen de certification. spécialisé في حاجه معناها باغ اكزومبل نقولوا احنا في الغوتاج والسويتشينغ لا ريفيرونس واحد يمشي يعمل CCNA ولا لا ريفيرونس في الفيرتواليزاسيون واحد يمشي يعمل VMware vSphere باغ اكزومبل. هذوما ce sont des leaders في العالم في لي سبيسياليتي نتاعهم اللي معظم الشركات في العالم الكل يستعملوا في لي سوليوشن نتاعهم. دونك اي واحد باش يدخل يخدم ان تكنيسيان ولا ان انجينيور ماذا به يكون يعرف يخدم على هاللي سوليوشن دو ريفيرونس على خاطرهم هما ils inventent la technologie ou les solutions innovatrices qui sont adoptées par les autres من بعد. دونك وقت اللي يعمل لا فورماسيون هذه ويعمل لا سيرتيفيكاسيون هذه ويبدا الى اوبتونو لا سيرتيفيكاسيون نجموا نقولوا اللي السيد هذاك الميتريز نجموا نعولوا عليه باش يخدم ويستعمل هذه سوليوشن هذوم اللي مي اون بلاس ويبل فير لا مانتونونس اي انسي دو سويت. الحاجه اللي اكسبسيونيل زاده في لي سيرتيفيكاسيون انهم يل سو ديرول لي زيكزامان يصيروا في دي سونتر ديكزامان معناها تري ريغلومونتي كيما بيرسون فيو. تو لي كونستركتور دو موند اونتيي براتيكمون ما يعديوش هما ديريكتومون لي زيكزامان لي ستاجير ولا لي كانديدا يل ديليك سا ان ثيرد بارتي اون تيرس اونتيتي اللي هي اون تيرس بارتي اللي هي معناها في معظم الاحوال تكون عند بيرسون فيو خاطر اكبر واحد تو في العالم اللي هو عنده دي ريبريزونتون في العالم. لا ان فيت لي كونستركتور كيما سيسكو هو وفي ام وير والجماعه هذوكم كلهم يديليغ
لا بارتي اكزامان ديليفري معناها شكون باش يعدي لهم الاكزامان البيرسون فيو. دونك احنا مثلا احنا اون سونت اكزامان بيرسون فيو يجيو العباد عندنا باش يعديو الاكزامان، وبيرسون فيو تعطينا دي ريغل تري ستريكت كيفاش تعس عليه وما يدخلش ستيلو وما يدخلش مرايته وكذا، والاكزامان يجيو دي كيستيون عمره ما كان يستناهم فهمت. دونك اون لو مي فريمون دون دي كونديسيون ديكزامان بور فريمون فاليدي لي كونيسونس نتاعو. دونك كيف يجيني يقول لي راني انا عندي اون سيرتيفيكاسيون جو سوي سور اي سيرتان اللي السيد هذاك فان بون مش 100% مي على الاقل 99% اللي عنده لي كومبيتونس اللي قاعدين نلوجوا فيهم. فهذوما يوفروا له حظوظ اكثر برشا من الدبلوم نتاعو باش يمشي يخدم. اي دايوغ اليوم وقت اللي ولاو يجيو العباد باش يخدموا ما عادش نمشيو نلوجوا نتصفحوا السي في نلوجوا وين نقرا، نمشيو واش عنده دي سيرتيفيكاسيون. انا سما غيب ساعات عن معناها هي دي كوليج يخدموا معايا نذكر شو عندهم دي سيرتيف ما نعرفش عليهم نقرا. معناها لو كورسوس يونيفرسيتير نتاعو بو امبورت وين عملوا، على خاطر جوستومون اذا كانوا هو الى اوبتوني دي سيرتيفيكاسيون اللي حاجه خير من الدبلوم اكاديميك ما عادش لوج عليه دبلوم كي بو لو بلوس بو لو موان. فهمت. دونك واليوم الباب نتاع لا فورماسيون سيرتيفيونت اي لي سيرتيفيكاسيون محلوله بور لي ديبلومي اي لي نون ديبلومي. حتى واحد لا قدر الى غاتي سي زيتود ينجم يقرا حتى وحده ولا اون ليني انديبوندامون دو بري اي سو في سيرتيفي ونجم يلقى خدمه ويخلص فيها بالكدا. يعني الباب محلول للناس الكل. ليس في نفس الموضوع، الى اي مدى لا سيرتيفيكاسيون تحل الفرص قدام لو كونديدا سيرتيفيي اليوم في سوق الشغل؟ شوف هما ساعة ce sont des certifications أكثرهم كونستركتور، سيتادير السيد اللي يبيع في برودوي يصنع في برودوي بعد باش يحط لك أنت ان اكزامان على البرودوي نتاعو، تجي تعدي أنت الاكزامان وتقول يقول لك هو بعد ما تنجح يقول لك راك أنت سيرتيفيت تعرف تخدم بالبرودوي نتاعي. Maintenant, quand on prend des produits qui sont d'envergure internationale, comme Cisco, Microsoft, un langage de développement quelconque qui m'a Java ou la غيره، أنا كي تقول نعرف نديفلوبي جافا وراني مسرت في تيل ولا تيل نيفو افونسي، السيد اللي باش يركروتي ان ديفلوبر باش يجيو 100 سي في. هذا ايش نقول للطلبه نتاعي؟ نقول لهم انتم تخرجوا بارمي 1000 ولا 2000 كل عام، واحد باش يحط في السي في نتاعو كومبيتونس جي اتودي جافا، والاخر باش يحط في السي في نتاعو سيرتيفي جافا. انا كريكروتور حسب رايك انت كي يجوني 200 سي في كومون جو فيلتري 200 سي في باش نعمل 200 انتروتيان؟ ما باش نبدا بالفلتر رقم واحد، هاد ساعه للناس اللي عندها سيرتيف. دونك انت تلقى روحك اوتوماتيكمون ايكارتي. Donc, pour ne pas être écarté déjà d'emblée, il y a au niveau de son université ou un programme quelconque de certification. Il y en a plein, beaucoup d'universités ont des programmes académiques de certification interne à eux. Il y a plein de programmes de certification, que ce soit au niveau des ministères ou là, sur des programmes à droite et à gauche. Tant que vous êtes jeune, allez-y. Vous avez le temps, vous avez les moyens, vous avez l'esprit pour le faire. C'est l'occasion ou jamais. مكلفة la certification. والله هاني قلت لك أنا il y a des programmes universitaires على خاطر oui مكلفة تنجم تكون مكلفة. Il faut savoir cibler, d'accord. Il faut savoir ce qu'on veut, il faut savoir ce que demande le marché de préférence. وبعد ما نجمش نقول واحد باش يصرف في كل شيء. واحد باش يمشي الحاجة اللي هو يحس روحه مرتاح فيها واللي peut-être تلقى فيها une accroche sur le marché du travail ولا selon les échos ولا حسب les entretiens اللي عملهم يعرف اللي telle spécialité مطلوبة ولا lui correspond le plus يمشي ينفستي فيها. c'est un investissement qu'on fait sur sa personne. راه في الآخر كما الشركة أخي، الشركة ما يدخل فلوس تخلي بارتي ترجعها من روحها. دونك استثمار في المعرفة وفي الكفاءة لا كومبيتونس. وشنو خير من هذا توا واحد يستثمر في نفسه في شخص وفي في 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 قدراته في معارفه تنفستي اودجوردي لي روتومبي نتاعك غدوه يرجعوا لك ما تخافش معناها سي جوست اون كيستيون دو طون. سي شوقي اليوم زاد السيرتيفيكاسيون تنجم تكون ان فيكتور بور لا ريكونفيرسيون بروفيسيونيل. هو pour simplifier l'idée بالنسبة للsortant de l'enseignement supérieur ou de la formation professionnelle, le diplôme بالنسبة له هو c'est un passeport ou la certification c'est le visa pour être directement embauché كما كان يحكي سي ليستا ولا سي زياد قبيليكا معناتها le recruteur quand il a des milliers ou des centaines de dossiers, il va faire le premier filtrage sur la base de la certification. Donc par rapport à la reconversion, oui, وهذا موجود معناتها dans la réalité.
on a beaucoup d'étudiants sortants ou d'apprenants sortant de la formation professionnelle. Et grâce à la certification, ils ont changé de métier, où ils ont rejoint le marché de l'emploi grâce à la certification, sachant que le diplôme ما عنده حتى علاقة بالاختصاص ولا بالكومبيتونس. شنو ينجم يكون الدبلوم نتاعي والسيرتيفيكاسيون فاش تنجم تكون؟ مثلا حالات اللي تنجم تكون غريبة شوية بتات. تنجم تلقى معناتها دي دبلوم في الليتيرير اي افيك اون سيرتيفيكاسيون في ديفلوبمون مثلا. ديفلوبمون وي. نجم يكون انا خارج فلسفه، عامل فلسفه ولا تاريخ وجغرافيا. راحنا نحكيو اليوم حتى على الكودينغ، مش كان الدبلومي اليوم الكودينغ يبو توشي ميم حتى العباد اللي حتى الولاد الصغار يبو توشي ميم حتى العباد اللي تري. عندنا دو ليكسبيريونس ديجا. فما تجارب في هذا صحيح. انا جي اسيستي دي اكسبيريونس في ميم هذا ان بروغرام سيتي لو 21 اللي انا نعتز كوني استنفعت به. ودي مش انت برشا معناها جاو من وحلي برشا افاق على فكره. بالضبط، جاو من دي كومبيتونس مختلفه. سي دي جون كي اون في دو لونيفرسيتي، دونك سي دي يونيفرسيتير ديبلومي، معناها ما نشكوش في قدراتهم باش يفهموا ولا يقراوا ولا يتعلموا ولا في مهما كان الاختصاص، تاريخ، جغرافيا، مات، فيزيك. جون اي فيو باسي دي جون ظروف خلتهم ما يلقاوش خدمه في الاختصاص نتاعهم. سي با لا فان دو موند، معناها الدنيا ما تقفش، يا بلان دوتر كومبيتونس. وجاتهم وقت الفرصه اللي عرفوا يستغلوها، خاطر مش الناس الكل مالوروز ما عرفت تستغلها، وجاتهم فرصه باش يدخلوا في دومين اللي هو انا ديما نقول لهم الانفورماتيك ولا الاي تي بصفه عامه، اعطيني مخك واش يهمك. سي ان دومين دو كونيسونس توتالمون نوفو. دونك لا تقول لي انا ما عامل ما نعرفش تال سبيسياليتي ولا انا اسبري كارتيزيان ماتو ولا ليتيرير. لا انت عندك مخ نجم يستوعب معلومات. انا عندي معلومات جديده كومبليتمون جديده، هات خذ من عندي ومن بعد اخدم على روحك. اي تو شونج دو كومبيتونس، تو شونج دو كاب، تمشي في دومين اللي توا ثم دولا دوموند فيه. بالعكس صرا بلو فاليو، انت انسان عندك اون كومبيتونس معينه نعرفوك diplômé de l'universitaire كيما توا لي بروغرام كي سون ان تران دتر في البوست دوك ولا غيره. ضيعش وقتك في جريفات واعتصامات عطيتو عامين مقرف كان مشيت عملت بيه 2 3 سيرتيف. راك توا تخدم اون سي كو تي ان دكتور، تو ان نيفو بيان ديتيرميني، تبارك الله قريت ما نعرفش قداش من عام بعد الباك، يكملهم العوايمين الفورماسيونات هذوما والسيرتيفيكاسيونات واقلب الصحن كيما نقولوا. باش نعطيك الفرصه باش تعلق شوقي بعد لحظات فاصل قصير باش نرجع زاد لزياد ورياض معنا باش نحكيو زاد على الاوفر الجديده في التريننج اكسبريس تريننج. هذايا نخليو في تيزينغ ثم بعد يعطينا اكثر تفاصيل. رياض بن مرزو، هذه دي جي لاب في توقيت رمضاني من 4 ل5:30 كل نهار خميس. Voulez-vous renforcer les compétences IT de vos collaborateurs via des formations accréditées? دي جي لاب مع وليد برحومة على اكسبريس اف ام. رجعنا معكم في دي جي لاب ومواصلين نحكيو في لا فورماسيون في لو سيكتور دو لاي تي. نحكيو على لي سيرتيفيكاسيون، شنو هي البيبان اللي تنجم تحلهم. وكنا في حوارنا نحكيو على لا سيرتيفيكاسيون، كيفاش تنجم تكون اختصاصك وشهادتك في اتجاه وتمشي تعمل سيرتيفيكاسيون اللي تنجم تحلك بيبان في اتجاه مخالف تماما. داير شوقي الشيحي ضيفنا اللي هو مدير نظم المعلومات في وزارة التشغيل، وزارة التكوين المهني والتشغيل، عنده تعليق على كلام سي الياس الجابري. جوست باش نزيد عليه. معناتها احنا في وزاره التكوين المهني والتشغيل عندنا تجربه ديجا في لا فورماسيون سيرتيفيونت فيو لا كونفنسيون كي ايتي سيني افيك مايكروسوفت. اليوم les apprenants de la formation professionnelle ont la possibilité de se former sur les produits. Enfin, 3 niveaux de formation, de se former, d'être certifié avec une certification reconnue par Microsoft. Donc, علاش قلنا راهو quel que soit le niveau, quel que soit l'âge de l'apprenant, راهو on pourra mettre à leur disposition la formation certifiante اللي تنجم بعد تغير له حياته معناتها بصفه كبيره. انا جوستومون خاطر باش نتناقش توا في موضوع الكلفه نتاع لا سيرتيفيكاسيون، ويظهر لي ما نعرفش السؤال داير زياد، اليوم لا سيرتيفيكاسيون في متناول الناس الكل ولا لا؟ اي ولا عاود اي ولا باش نقول لك عليه.
اون جينيرال كيف لي زونتربريز الحق يعرفوا لا فالور نتاعها على خاطر يعرف كيف باش يصرف مثلا 5 ولا 10 ولا 20 مليون على ليكيب نتاعو بور لي فورمي باش يربح اكثر منهم في البرودكتيفيتي اي انكور على خاطر يربح اذا كان يقعد خاطر النجم نصرف عليه هذيك بعد يجي كونتراتو لبرا شعب ديما يجيو جوستومون هذيك حكايه اخرى مي ما تنجمش ما تبطل راهو معناها تقولش عليه قاعد نبطل ما عادش تصب ماء نبدا تطلع واحده لا تبطل تموت لطف عليك معناها ما نجموش نبطلوا ما عادش نركروتيو دي ريسورس ما عادش نفورمي دونك اون ميتريز بلو لا تكنولوجي ما عادش نجموا نخدموا يلزم العجله تكمل الدور يلزمنا ديما ندخلوا دي ريسورس ونعلموا اللي باش يخرج ربي يوفقه واللي قعد ربي يوفقه زاد دونك بالنسبه للزونتربريز فما وعي باهميه لا سيرتيفيكاسيون خاطر اذا بلاش هذاك يبو با اوبيري معناها لو كو دو لانكومبيتونس اكثر برشا من لو كو دي فورماسيون دي سيرتيفيكاسيون بالنسبه لان بارتيكولي والحاجه الثانيه زاد دون لابسولو les mêmes formations qui تشوفهم الاسواق نتاعهم البر les mêmes assurés par les mêmes formateurs احنا عندنا دي فورماتور يمشيو يقريو اون اوروب معناها les mêmes cours معناها عندنا كليون ساعات تحب يمشي يقول لك هذه نحب نقراها في فرنسا يمشي يلقى لو ميم فورماتور اللي موجود في تونس هو بيدو ما تبدل شيء البرا سا سفون 3 fois plus cher تقريبا معناها الاسواق باقي يقعدوا في تونس تري ابوردابل انا جو ديري حتى واحد فرنساوي ولا تونسي عايش لبرا تكلف له ارخص كان يجي يعمل طياره اوتيل وجمعه ويتفرهد ويشوف العالم ويقراها في تونس ويروح. شكون دي جون كانوا في سا ونعرف عباد يعملوا هكا يروح تونس ما نعرفش علاش ما تعمليش انت هكا نعملها انا سياحه سيرتيفيونت هذه اي اون جوان لوتيل على اغريابل جوستومون بريف دونك دون لابسولو احنا في تونس راهو غالي على خاطر الامكانيات نتاع التونسي اقل برشا من الامكانيات نتاع الناس اللي برا ولكن نحكي اون تيرم دو بوفوار داشا نحكي اون تيرم دو بوفوار داشا تقعد صحيح نغزروا لها غاليه ولكن ديما الحاجه اللي نقولها لاي انسان يجي بار اكزومبل يصرف 3000 ولا 5000 دينار باش يعمل اون فورماسيون اون سيرتيفيكاسيون راهو لو روتور سور انفستيسمون الي تري رابيد وكما كان يحكي الياس ما فماش خير من واحد يعمل انفستيسمون في مخه في نفسه معناها في المهارات نتاعو اليوم بالحق سي فغي ندفع 5000 دينار لكن يرجعوا لي يبودوا 3 ولا 4 موا من بعد ما نعرفش هنا والريبونس عند الرياض يظهر لي بعد باهي الريبونس باش نمشي له الرياض بعد شويه اما الوزاره لهنا بالنسبه بوتيتر بالنسبه للشركات واعيه وتنجم تصرف على البيرسونيل نتاعها باش تعمل لهم لي سيرتيفيكاسيون لكن بالنسبه بوتيتر الان بارتيكولي اللي يقول لك انا ما عنديش في امكانياتي باش نجم نحط 5000 دينار ولا اقل ولا اكثر باش نعمل تيل سيرتيفيكاسيون في تيل دومين فماشي ان راكورسي فماشي طريقه ينجم يتحصل بها على لي سيرتيفيكاسيون هذوما بوتيتر يا اما بكلفه اقل والا بدعم من الوزاره في اطار بعض البرامج. هو كما كان يحكي زياد توا معناتها صحيح لو كو غالي بارابور ان بارتيكولي سي ان كو إلفي mais il faut considérer ça comme un investissement, que ce soit بالنسبة للparticulier ou même pour l'entreprise. بالنسبة للوزارة, ça entre dans un cadre de convention qui a été signé avec l'État, ما بين Microsoft والإيتا, واللي داخل فيه وزارة التعليم العالي, وزارة التكوين المهني, وزارة التربية. بالنسبة للparticulier, oui, c'est possible de le faire, على خاطر فما des mécanismes de financement اللي تعملها متوفرهم, que ce soit الوزارة par exemple عندها un mécanisme de financement des postes de formation في السecteur privé. Et c'est possible à travers ces mécanismes-là de financer la certification ou la formation certifiante. Donc, il y a déjà des compétences ou des postes, le programme Chèque Formation à OESMO, c'est un programme qui finance des postes de l'emploi et le bénéficiaire pour bénéficier d'une formation d'un centre privé qui peut adhérer au programme. D'accord. جست ان افون قبل من بعد نزيدوا نتعمقوا اكثر في الموضوع. رياض باش تحكي لنا على اكسبريس تريننج اون اوفر حتى نزيدوا نتعمقوا فيها بالشراكه مع كليفوري. ناخذوا فكره ساعه سي كوا لو بروجي. يعطيك الصحه سي وليد على الاستضافه. بارك الله فيك. يعيشك. دونك اليوم ان فيت اكسبريس اف ام شنو لو سلوغان تاعها؟ تزيد في القيمه. تزيد في القيمه. دونك ما لقيناش حاجه خير تزيد في القيمه اكثر من كونه اكسبريس اف ام تدخل في عالم الفورماسيون ودخلنا في لافونتور نتاع لا فورماسيون بروفيسيونيل اون بارتناريا مع لو فامو زياد باشا كليفوري تريننج. يقول القائل اكسبريس اف ام اون طونك راديو شنو اللي يهزها لا فورماسيون؟ هو فما
c'est le cerise sur le gâteau. اللي هو la publicité sera offerte gratuitement pour les abonnés de cette offre. دونك باش تكون فما جانب نتاع روتور سور انفستيسمون بالنسبه للزونتربريز اللي باش يشاركوا في الاوفر هذيا sous forme de pack publicitaire. En fait, on a essayé de joindre l'utile à l'agréable اللي هو تجي تقرا mais avec un atout اللي حتى حد ما عنده منه اللي هو تقرا en illimité selon le catalogue de Clevory et selon le calendrier. Donc تقرا une montée en compétences ما تجي تقول عندي 4 وليدات نحب نقريهم. Donc يقراو en illimité قد ما فما قرايه يقراو وزيد نعطيوك publicité gratuitement. D'accord, donc هنا نحكيو على une formation training هنا نحكيو تقولوا لازم معناها c'est lancé dans le training. Voilà, exactement. انا entreprise كيفاش زياد دي جون فوالا معناها لا مش قرايه نتاع ولاد صغار نحكيو على فورماسيون معناها انا en tant qu'entreprise ندخل في الاوفر هذيا باش نخلي البيرسونيل نتاعي يخضع للفورماسيون يتفورم دونك يتحصل على التريننج في كل الكتالوج نتاع لي فورماسيون الكل اكزيستونت الكل اللي موجودين وفما اون بارتي من الاوفر هذيا باش تكون روتور سور انفستيسمون اترافير دي سبوت بوبليسيتير اكزاكتومون وي داكور نزيدو تعمقوا ان توكا زياد عنده سيغتينمون ما يقول في هو جوستومون ليدي جات من حكايه هلكو غاليه وبرشا عباد يحب سورتو معناها تلقاها هي شوف اكثر معناها هي ماهيش غاليه برشا غاليه قلنا عليه لا الاوفر نتاعنا مش غاليه بالكل دايوغ لي بلاس سون تري ليميتي جوستومون خاطر il faut bien communiquer sur ce point اللي هو في الاوفر هذه فما الكل في الكل 100 بلاصه كهو quel que soit معناتها l'offre كل par société على sur l'année معناها sur l'année 100 places كهو و par société seulement 10 places donc maximum كل société تعمل 10 inscriptions كهو للoffre هذه زياد دونك جوستومون هي لوفر جات بور ادريسي سو بروبليم لا معناها لي بي ام اللي نشوف ماذا بيه يطلع اون كومبيتونس لي انجينيور نتاعو ولا لي تكنيسيان خاطر ينجم يقدم عنده دي بروجي ما ينجمش ولي بارتيكولي اللي يحب يرى في لي فورماسيون يعرف لا فري فالور يل فو سو فورمي يل فو سو سيرتيفي غاليه دونك شو عملنا احنا قلنا بون تيان احنا عندنا اون بو افوار دو لا بلاس للناس هذوما دونك اون فا اوفرير لا بورت sous forme d'abonnement, mais on va limiter. Sinon, le modèle ne tient plus. Sinon, Clevory ne tient plus. Voilà, 100 places en partenariat avec Express FM. Les petits chers qui font le programme, ils peuvent bénéficier donc principalement de cette formation-là et de l'accès aux certifications par la suite. Donc ينجموا يعملوا une montée en compétences. احنا الحق معناها مع اكسبريس ça nous fait de la visibilité والشركات اللي يشاركوا هذوما في البروجرام هذوما زاده باش يزيدوا يربحوا de la visibilité comme quoi ils investissent في les ressources نتاعهم في les compétences في الاي تي دونك هذا هو نحبوا نشجعوا العباد باش يمشيوا لهالمونتي اون كومبيتونس ونحبوا نهار اخر يجيوا يقولوا ستارت اب مثلا نخذوا 8 ولا 5 من الناس قراوهم قدموا باللي كومبيتونس نتاعهم وشوفوا وين كانوا وشوفوا وين ولاو معناها نحبوا ننجحوا مع بعضنا هي وليد فما بوين تري امبورطون زاد حكيتوا عليه قبيليك اللي هو لا ريكونفيرسيون cette offre elle est dédiée aussi زاد للجماعه اللي يحبوا يعملوا une certaine reconversion على خاطر نجم تجي ان étudiant ça n'a pas marché في سبيسياليتي نتاعو ولا ما فماش ما لقاش هكا دي زوبورتونيتي باهيين معناتها في قرايته يجي يقول انا باش نعمل السنه هالريكونفيرسيون يقرا اوني ليميتي عام كامل مادام عنده الوقت يقرا معناتها ينجم يقرا ظهر لي 3 فورماسيون بار موا ظهر تيوريكالي ينجم اي معناتها كانوا ينجم يقرا مادام موجودين لي فورماسيون حسب طاقه استيعابه حسب طاقه استيعابه بيان سور سولون لا ديسپونيبيليتي دي فورماسيون اللي في كليفوري ترينينغ دونك يقرا اللي او بو دون اني يلقى روحه معناتها سيغتينمون معناتها بعد 10 ولا 12 فورماسيون باش نرجعوا باكثر تفاصيل الاكسبريس ترينينغ باش نرجعوا زيد نحكيو على لا سيرتيفيكاسيون ولا لا فورماسيون كونتينيو في لو سيكتور دو لاي تي معنا دوك شوقي الشيحي مدير النظم المعلوماتيه في وزاره التكوين المهني والتشغيل حاضر معنا الياس الجبري استاذ جامعي في الكلاود دي فيرتواليزاسيون حاضر زياد باشا سيو كليفوري ترينينغ وكنتوا تسمعوا في رياض بن مرزو اللي هو كونسلتون بزنس ديفلوبمنت وحكينا على البروجي نتاع اكسبريس ترينينغ ومازلنا باش نحكيو عليه بعد فلاش بورس.
DigiLab, votre laboratoire de transformation digitale. ومواصلين في دي جي لاب حتى يكشي 5:30. نذكركم التوقيت الجديد خلال شهر رمضان، قبلوا كل نهار خميس من 4 5:30. نفس الفريق، وليد برحومه قدام الميكرو، عليا باشا في الاخراج في الديجيتال. تابعونا بالفيديو يا اما sur la page فيسبوك اكسبريس اف ام، كذلك على باج دي جي لاب باي اكسبريس اف ام، والا على اللينكدين لا باج دي جي لاب. هذوما لي ريزو سوسيو اللي تنجموا تتابعونا عليهم في دي جي لاب. اليوم نحكيو على لا فورماسيون كونتينيو، نحكيو على التكوين المستمر في لو سيكتور دو لاي تي، كذلك نحكيو على الاهميه نتاع لي سيرتيفيكاسيون. دايور حكينا برشا مع ضيافنا سي شوقي الشيحي، ديريكتور انفورماتيك في وزاره التكوين المهني والتشغيل، سي الياس الجابري استاذ جامعي في الكلاود فيرتواليزاسيون، زياد باشا سي او كليفوري تريننج، ورياض بن مرزو كونسلتون بزنس ديفلوبمنت، هو كذلك يحكي لنا على لو بروجي اكسبريس تريننج. دونك اعطينا ان افون جو، مازال باش ندخلوا اكثر في التفاصيل. نحب نرجع للسيرتيفيكاسيون ولا فورماسيون. سي الياس الجابري، فيما يخص ما بين الكلفه اللي حكينا عليها قبيليكا، واللي هي قلنا سي ان انفستيسمون، معناها انسان باش يستثمر في مهاراته في المعارف نتاعو خاصه في مستقبله، وما بين بوتيتر انت حكيت على وضعيه نتاع ناس قلت قبيليكا تنجم تكون في عود باش نقعد قاعد ما نعمل في حد شيء، نستثمر في سيرتيفيكاسيون. تراها في متناول الجميع، مش نحكي هنا كان من الناحيه الماديه، من حتى من ناحيه المعارف وتقبل المعارف. يعني سيرتيفيكاسيون تراها في متناول كل من عنده دبلوم ولا حتى من غير دبلوم، ولا فما شروط معينه لازم تتوفر في لو كونديدا؟ حكايه دبلوم وبلاش دبلوم، سويون داكور. نحكيو على دي سيرتيفيكاسيون اي تي في دومين تكنولوجيا، مش نتاع واحد معناه باش يكون نيفو نتاعو بتاتر مش عامل حتى مينيموم دونيفرسيتير ولا ليسانس ولا حتى حويجه هكا دو 3 اني بي تي بي بي تي اس. يلزم ان سارتان نيفو كمام باش نجم نقول راهو عندي اكسي لهالفورماسيون وتنفعني. يلزموا معناها في عالم التكنولوجيا عنده مفاهيم، ولا ماهوش بلو. معناها كان تحب بلو باش ترسلو يعمل لي فورماسيون هذوما باش يولي ما عادش بلو، باش تزيد تكلف له اكثر. داكور، دونك احنا حاجتنا بيه اذا كان نحبوا يمشي لدومين بوانتو لازم يكون عنده كمان un minimum de bagages. Maintenant question الكو راهو il faut savoir اللي الكو مش نحن نحكموا فيه. الكو هذا سي كما قلت قبيله سون دي فورماسيون مكثرهم كونستركتور، سي ان كو امبوزي بار لو مارشي، سي ان كو امبوزي بار لو كونستركتور. كونستركتور يجي يقول لك راهو الكلاس الفلانيه تتكلف كذا، يلزمك تخلص كذا. دونك خاطر هو عنده دي ماتريال يبيع فيه، ثم دي كونتوني يبيع فيه، هو يلامبوز ان كو وبعد لي انترميدير فون راجوتي لور مارج. Maintenant, إذا كان احنا en équivalence هو يحط فلوس على حسب بلاده، معنا بالدولار ولا باليورو، ça peut être acceptable. في أوروبا إن فورماسيون تتكلف 1000 أورو ولا 2000 أورو اللي هي بتتر شهر شهرية متاع انجينيور. بالنسبة لنا احنا 6 ملايين سي ديجا شهرية الوزير. دونك وكالاش نقولوا غالية. ولهنا يلزم إما أنت تعمل شوية ضغط على شخصك، معناها تقتصد كما مستنسين نعملوا، تلم فلوسك تدبر راسك باش تعمل هالفورماسيون هذه، والا تلقى دو لاسيستانس واللي هي لاسيستانس دو ليتا، واللي نورمالمون لي بروغرام دو ليتا دوفري اتر اورينتي فير سو تيب دانفستيسمون. انفستي في البشر، احنا ديما نقولوا راهو ثروه تونس هي البشر، هكا ولا يستثمر في البشر. شنو هو المشكل؟ خير من تستثمر في الحجر خويا. البشر هذا غدوه يجيب لك الحجر اللي تلوج عليه انت. ما حاجناش ببنيات كبرى وعمارات واللي يحكيو فيه توا لي ميجا بروجي في تونس نراهم توا سي انفستير في العباد. لا جونيس اللي خرجت بكري من المكتب، وزاره التكوين حقها تلقفهم، لازم يلقى لهم برامج هذم كل يرجعوهم. قاعد يدور في الشارع فاش قاعد يعمل على فكره مؤخرا فما بداو ب 100 ظهر لي ولا هي بدايه وحاجه باهيه ان شاء الله تزيد تتطور. اون ديفري لونسي رابيدمون لا ماشين. عندي تخرج في 100,000 في العام وتلقف منهم 100 برك، يا ان مارج انورم. دونك كيف القف اللي خرجوا من لي زونيفرسيتي وما لقاوش خدمه خاطر ديبلوماتهم بوتيت سون بلو ترو دوموندي سور لو مارشي، يفو انفستير في العباد، لو ريست فا فينير. شوقي
باش نضيف على اللي قالوا سي الياس توا معناتها لو بوزوان il est là معناتها من ناحيه لو بوزوان دو لا سيرتيفيكاسيون من ناحيه معناتها عندنا عباد ولا دو لا فورماسيون سيرتيفيون من ناحيه عندنا عباد كي سون معناتها دي ديكروشور اللي بالحق يلزمهم معناتها une deuxième chance ولا علاش فما اليوم ليكول دو لا دوزيام شانس وفما زاد ان بروغرام d'orientation نتاع لي جون هذوما vers la formation professionnelle. Malheureusement la loi معناتها ne permet pas que un certain âge ينجم يدخل التكوين المهني اقل من الأجل هذاك باش تلقاه لبرا وهاك علاش كانت فما ايدي نتاع انه نخلقوا دي زيكول بريباراتوار ولا دي سونتر دو فورماسيون بريباراتوار اللي يحضروا للفورماسيون انيسيال. الحقيقه اليوم لو موند دو لونتربريز يكوني دي ميوتاسيون كبار على الاخر واللي بالحق لا فورماسيون اون كونتينيو مش لا فورماسيون كونتينيو لا فورماسيون اون كونتينيو ولات اوبليغاسيون يا اما pour garantir un poste اللي هو ولا ما عادش garanti même حتى le poste actuel qu'on est en train de l'occuper même ما عاد هو بيدو ماهوش garanti à part انه de chercher de معناتها la reconversion professionnelle et de chercher d'autres postes d'emploi. باهي باش نرجع معكم رياض وزياد على الاكسبريس تريننج. نحب ندخل اكثر في لو كونتوني نتاع اللوفر هذيا نزيد ناخذ اكثر تفاصيل. زياد في الكونتوني زياد ينجم هو اللي يعطي اضافه اكثر. دونك احنا اون فا اوفرير لو كاتالوج نتاعنا لي فورماسيون دونك للباكيج هذايا. Le catalogue نتاعنا شنو فيه principalement donc des formations في l'IT et la gestion de projet. Donc les formations tout ce qui est autour des technologies Cisco, routage, switching, data center, collaboration, VMware, sécurité, la partie virtualisation à VMware, donc tout ce qui est virtualisation PSIFAM ou cloud computing avec les technologies de VMware, Vim, puisqu'on est les seuls à être accrédités sur les technologies Vim, Backup and Replication. C'est le leader mondial. حتى اللي يمشي يعرف شوية في التكنولوجيا يمشي على جارتنر يلقى PMP اللي هي مهمة برشا معناتها سكيلز معناتها هذوما في البارتي IT. دونك نجيو للبي ام بي كما قلت لك. دونك كي واحد كيمشي يحب يعرف وين يدوا سوريونتي يمشي على جارتنر يلقى في كل تكنولوجي شكون إلى ليدر سور لو مارشي على l'échelle internationale. Vim par exemple في الباك اب and replication sont les meilleurs. Donc احنا on est les seuls à faire les formations accréditées. وبعد نلقاو عندنا مايكروسوفت باغ اكزومبل بالكتالوج نتاعها الكل. معناها نبداو حتى من الحاجات البازيك من الديسكتوب كيما ويندوز نوصلوا للكلاود ازور. عندنا لي ترينينغ هذوما تو سكي كلاود كريدنشال كونسل بيج داتا الاي او تي لي تكنولوجي كلاود aussi bien sur la partie معناها business que sur la partie technique. وعندنا بعد tout ce qui est POCB في tout ce qui est les normes ISO في ال 27001 في sécurité في le risk management في disaster recovery في la protection des données personnelles. Donc tout ce qui est méthode et référentiel. وبعد نتعداو للpartie gestion de projet. On assure les formations avec la norme du PMI, le Project Management Institute, donc le PMP, pour préparer les gens à cette certification et à savoir les certifications les plus demandées dans le marché à l'échelle internationale. Figure, je pense, les certifications les plus demandées au monde. Elle est certifiée PMP, c'est bon, عنده label خارق. نور اشترى قلنا في استونيا ما يولي وزير الا ما يكون عنده البي ام بي. لازم بيان سور. ومعاه البي ام بي هذايا دونك تويكا ولات سي اون نوفيل توندونس لاجيليتي. دونك اون بريبار زيد les gens à se certifier sur le référentiel Scrum Agile PSM1 ou PSM2 العباد اللي تعرف. ou sur d'autres technologies et d'autres méthodologies de gestion de projet, qui m'a par exemple la méthodologie Prince2, elle est orientée أكثر للIT, ou l'IT Service Management, le référentiel utile, et voilà. Donc le but, juste je termine avec ça, c'est d'ouvrir le catalogue. Les gens qui vont s'inscrire une formation officielle et accréditée, parmi les différents paniers qu'on va présenter, un panier routage et switching, CCNA, un panier virtualisation, VMware ou Vim.
والا فما شكون يحب يمشي لجيستيون دو بروجي يختار مثلا يحب يعمل بي ام بي والا سكرا ومن بعد عنده الحق يحضر في بقيه لي فورماسيون الكل ا فولونتي والا اذا كان يحب يتعدى الستيب تاع السيرتيفيكاسيون il aura des remises sur les prix catalogue في لي فورماسيون الاخرين الكل. باهي نرجع لك رياض في لي ديتاي نتاع لوفر هذايا اكسبريس ترينينغ فاصل قصير مواصلين في دي جي لاب. ذكركم زاده بعد شويه باش نسمعوا لو كونساي دو كلوب دي اس سي نحكيو على لا سيكوريتي اوبيراسيونيل نحكيو على السوك اللي يسبق وكونا خصصنا له حلقه كامله في دي جي لاب تلقاوها في لي بودكاست نتاعنا ولا في لي فيديو على باج دي جي لاب اكسبريس اف ام ولا لا باج فيسبوك اكسبريس اف ام. فاصل ومواصلين. Grâce à la nouvelle offre d'Express FM et en partenariat avec Clevory, découvrez le programme de formation IT Express Training. Tout un catalogue de formations en IT est mis à votre disposition. Inscrivez-vous et bénéficiez en illimité et durant toute une année d'un large choix de formations certifiantes. Pour plus d'informations, visitez notre site web www.expresstraining.tn ou appelez le 25 760 760. Avec Express FM, rajoutez de la valeur à votre carrière. DigiLab, votre laboratoire de transformation digitale. واليوم في دي جي لاب نحكيو على لا فورماسيون كونتينيو نحكيو على التكوين في مجال التكنولوجيا لو سيكتور دو لاي تي نحكيو على لي سيرتيفيكاسيون في نفس الاطار نحكيو على اون اوفر. رياض بن مرزو حضر معنا كذلك زياد باشا كانوا يحكيوا لنا على اكسبريس ترينينغ يقول قايل اكسبريس اف ام الراديو باش مدخلها في الفورماسيون. كيفاش نجموا معناها الشركات كيفاش تنجم تستعمل هالوفر هذه رياض؟ Tout d'abord, c'est à Berche تلقاو plusieurs informations على www.expresstraining.tn. Donc يدخلوا للسيت يعملوا طلع يشوفوا شنو لي فورماسيون selon le besoin اللي عندهم معناتها باش يفورميو لي زومبلوي نتاعهم ولا يكلمونا على 25 760 760. دونك هذا جوست بور نو كونتاكتي باش ينجموا يقدموا يفهموا اكثر. بالنسبه للوفر في حد ذاتها كما فسرت لقبيليكا دونك هي سي اون اوفر اللي ماكسيموم تاعها 10 عباد بار سوسيتي ما نجموش نقبلوا اكثر من 10 بار سوسيتي والماكس نتاع لوفر الكل معناتها لوفر جلوبال اللي 100 بيرسون دونك ما نجموش نقيدوا اكثر من 100 انسكريبسيون الكل دونك يستفيد من هالوفر هذه فوالا دونك على عام كامل 100 في العام. بارابور لي بورسونتاج نتاع البوبليسيتي دونك نحن عاملين دو نيفو دونك فما اللي يقراو اللي باش يقيدوا معناتها من 2 ل4 دونك اون بيرسون دونك ما نجموش نعطيو بوبليسيتي بور سولمون اون سول انسكريبسيون دونك بالنسبه لل entre 2 et 4 personnes نعطيو 10% du budget alloué للفورماسيون كوم بوبليسيتي غراتويتمون. معناها انا نعمل فورماسيون بما قيمته جو دي نيمبورت كوا 10 ملايين عندك نعطيوك 1000 دينار 1000 دينار وما انت في ال 10 ملايين ديجا تعديت للدوزيام نيفو ديجا كان خلطت ال 10 ملايين سيكو راك تعديت للدوزيام نيفو دونك دوزيام نيفو اللي هو من دونك قلنا 2 4 ومن بعد من 5 ل 10 دونك من 5 ل 10 ياخذوا جوسكا 20% من البودجي اللي حاطينه في الفورماسيون كوم بوبليسيتي غراتويت. باش معناتها نعطيك اون بتيت سيمولاسيون دونك ما نعرفش جو دي نابورت كوا حتى الى 40000 دينار comme budget pour la société نحكيو على une institution financière ولا نحكيو على un opérateur ولا اللي هو ولا quelle que soit une société اللي عندها un besoin pour former معناتها l'équipe IT نتاعها donc il bénéficie de 8000 dinars publicité gratuitement على Express FM اللي هو quand même un budget محترم معناتها اللي ما نحاهش من البودجي كوم نتاعو c'est plutôt son budget training اللي خلاه ياخذ اون بوبليسيتي غراتويت على اكسبريس اف ام. باهي نعرف زيد كان تحب تزيد حاجه؟ تبارك الله سيراس قال كل شيء. وكما قلت لك لا سوري سور لو جاتو كانوا بوبليسيتي بلاش. باهي دونك هذه اون اوفر في ما يخص لا فورماسيون expresstraining.tn هذا لو سيت. juste pour info هذه لا première offre. Donc اليوم اكسبريس اف ام elle va lancer plusieurs offres. اليوم بدينا بالايتي غدوه بوتيتر باش نمشيو في دوتر سيكتور نعطيكم انا فون فو مثال اللي هو بوتيتر غدوه نمشيو في الRH ولا نمشيو في السيلز ولا نمشيو في الانيماسيون راديو دونك اون اورا plusieurs offres de formation par spécialité. اليوم بدينا par notre partenaire Clevory في الايتي. واضح.
يعطيك الصحة رياض بن مرزو. شكرا زياد باشا سيو كليفوري، سيلياس الجابري أستاذ جامعي في الكلاود فيرتواليزاسيون، مشكور على حضورك. شكر كذلك الشوقي الشاحي اللي هو ديريكتور انفورماتيك مدير نظم المعلومات في وزارة التكوين المهني والتشغيل. باش خليكم مع لو كونساي دو كلوب دي سي، نو بارتنير دو كلوب دي سي، يحكيوا لنا اليوم على لا سيكوريتي اوبيراسيونيل ولا لو سوك مع نور شتارة. احنا نتقابلوا ان شاء الله الجمعة الجاية في نفس التوقيت، نفس النهار، نهار الخميس من 4 ل 5:30. شيء طيب الناس الكل. خليكم مع لو كونساي دو كلوب دي سي، وبعد شوية الموجز نتاع 5:30 مع فدوى التركي. في الامان وباي باي. لو كونساي دو كلوب دي سي. عسلامة ومرحبا بكم في الكونساي دو كلوب دي سي لهذا الأسبوع، واللي يتناول لا سيكوريتي اوبيراسيونيل اي لو سوك. من بين الطرق المختلفة للتعامل مع سلامة المعلومات، فما زوز طرق تبرز أكثر من غيرها. الأولى تنظيمية تتعلق بحوكمة سلامة المعلومات بالاعتماد على المراجع والمعايير مثل معيار ISO 27001. أما الطريقة الثانية فتعتمد على الإجراءات التقنية والفنية الدقيقة على مستوى إعادة الأنظمة المختلفة لمكونات النظام المعلوماتي كما لو ريزو، لي زورديناتور اي لي سيرفور. الطريقتين يساهموا بقوة في تأمين سلامة الأنظمة المعلوماتية بالرغم من أن الفراغ والتباعد اللي يمكن ملاحظته ما بيناتهم. وهني تأتي السلامة العلمية أو لا سيكوريتي اوبيراسيونيل باش تملى الفراغ هذا، حيث لا تكفي الحوكمة فقط لضمان سلامة معلومات المؤسسة، كما لا يكفي إعداد حاسوب أو موزع بشكل تقني صحيح لمنع اختراقه. ويتم تعريف لا سيكوريتي اوبيراسيونيل على أنها مجموعة من السيرورات أو لي بروسيسوس اللي تعين وضعها ومراقبتها دوريا من أجل التأكد من أن حلول السلامة المعتمدة هي علمية وفعالة. لازم نعرفوا زادة اللي لا سيكوريتي اوبيراسيونيل تعتمد على تقنيات وكفاءات مختصة وتقوم بها في أغلب الأحيان فرقة تابعة لإدارة الأنظمة المعلوماتية إلى جانب مهامها الأخرى، لكن غالبا ما تنشغل هذه الفرق بأعباء الاستغلال اليومي للأنظمة المعلوماتية، وذلك على حساب نجاعة لا سيكوريتي اوبيراسيونيل. ومن هنا جات فكرة مركز عمليات سلامة المعلومات، لو سوك أو Security Operation Center باللغة الإنجليزية، أو لو سنتر دي اوبيراسيون دو سيكوريتي باللغة الفرنسية، وهي مجموعة ديدية من الأشخاص والإجراءات والتقنيات لضمان أمن معلومات المؤسسة، ويتم ذلك من خلال المراقبة المستمرة لجميع مكونات الإعلامية على غرار الشبكات، لو ريزو، الموزعات، لي سيرفور، ونظام التشغيل والتطبيقات. بحيث يقوم هذا المركز بالمراقبة لتحديد التهديدات والحوادث لتحليلها والتحقيق في رفع التنبيهات في الوقت المناسب لغاية حماية النظام المعلوماتي للمؤسسة. ولكن يجب أن نعرف أن إنشاء وتشغيل هذا المركز هي عملية مكلفة جدا، وأن المهارات المتمكنة من التقنيات في هذا المجال لا تزال نادرة، ودفع هذا التشخيص غالبية الشركات إلى الاستعانة بشركات مختصة في هذا المجال لتقوم بدور السوك لفائدتها. ولكن هذا لم يمنع شركات أخرى مثل البنوك وإنشاء مراكز السوك داخلها، وذلك لأسباب تتعلق بسرية بياناتها وبأولوية الاستراتيجية. في تونس لا تزال مراكز السوك داخل مؤسساتنا نادرة، وكذلك العرض في السوق المحلية التونسية، ويعتبر هذا النقص خطير ولا يمكن الاستمرار في ظل الهجمات الأخيرة اللي طالت عدد من المؤسسات المهمة في البلاد، وفي غياب تحديد واضح للمؤسسات ذات الأهمية الحيوية أو الأورغانيزم انتيغي فيتال، وفي غياب استراتيجية وطنية تعنى بهذا الجانب، يمكن أن اللجوء إلى مراكز سوك قطاعية مثل قطاع الصحة أو النقل أو التعليم هو الحل. نشكركم على حسن الاستماع، واستنونا في مزيد المعلومات حول سلامة البيانات في المؤسسة.